لو في حاجة واحدة بس محتاجين نفهمها كويس قوي عشان نعرف بجد إزاي موديلات زي بيرت وجي بي تي بتشتغل من غير حفظ ورص كلام، هي الفرق بين الانكودر والديكودر. دي حرفيا حجر الأساس اللي كل حاجة بتتبني عليه بعد كده. فخلينا ندخل في الموضوع على طول ونفك الشفرة دي مع بعض. السؤال اللي هنركز عليه بسيط ومهم جدا. إزاي ممكن نفهم الموديلات دي فهم حقيقي، مش مجرد نحفظ شوية معلومات سطحية عنها؟ الإجابة كلها صدقوني بتبدأ من مكونين أساسيين جدا، هم اللي بنوا العمارة دي كلها. طيب، سؤال منطقي جدا. ليه أصلا هما جزئين؟ ليه مش جزء واحد وخلاص؟ الحكاية كلها بدأت من تحدي كبير كان بيواجه الباحثين، وهو الترجمة الآلية أو الماشين ترانسليشن. تخيلوا معايا كده لو بنترجم جملة من إنجليزي لعربي. بالمنطق كده العملية دي محتاجة خطوتين. الأول محتاجين مكون يقدر يفهم معنى الجملة الإنجليزية بكل تفاصيلها وسياقها، والتاني محتاجين مكون ياخد الفهم العميق ده ويصيغه في جملة جديدة سليمة بالعربي. ومن هنا بالظبط اتولدت فكرة الانكودر والديكودر، جزء للفهم وجزء تاني خالص للتوليد. وعشان نبسطها أكتر خلينا نستخدم التشبيه البسيط ده. فكروا في الإنكودر على إنه الشخص اللي بيسمع الكلام وبيفهمه كويس قوي، أما الديكودر فهو الشخص اللي بيرد برد ذكي ومناسب بناء على الفهم ده. يعني واحد بيقرأ السؤال والتاني بيكتب الإجابة. التشبيه البسيط ده لو فهمناه كويس 90% من الموضوع كده خلص. تمام، يلا بينا نتعمق أكتر. خلينا نبدأ بوظيفة الإنكودر، أو اللي ممكن نسميه القارئ أو المستمع في المنظومة بتاعتنا. دوره كله هو الفهم وبس. بصوا، الانكودر بياخد النص لداخل، ومهمته الوحيدة إنه يبني تمثيل رقمي غني جدا بالسياق والمعنى. الناتج بتاعه مش كلمات، لأ، الناتج بتاعه هو فهم عميق للجملة دي، وده بيعمله بآليات ذكية زي السيلف اتنشن عشان يربط كل كلمة بباقي الكلمات في الجملة ويعرف علاقتهم ببعض. ودي النقطة الجوهرية اللي لازم نثبتها. الإنكودر بيفهم لكنه مش بيولد أي نص جديد. مهمته بتنتهي تماماً عند مرحلة تكوين الفهم العميق ده. دي قاعدته الذهبية، ما بينطقش بكلمة. ودلوقتي ننتقل للجزء الثاني من المعادلة، وهو الديكودر. لو الانكودر هو اللي بيفهم، فالديكودر هو اللي بيتكلم أو بيكتب. هو الجزء المسؤول عن التوليد الذكي للنص. الديكودر بيولد النص الجديد كلمة بكلمة، وعشان يعمل كده صح هو محتاج يبص على حاجتين مهمين جدا في نفس الوقت. أولاً بياخد الفهم اللي حضره الانكودر، وثانياً بيبص على الكلمات اللي هو نفسه لسه كاتبها عشان يكمل عليها بشكل منطقي ومترابط. وهنا في قاعدة مهمة جدا بتحكم شغل الديكودر اسمها الماسكينج أو الحجب. الفكرة ببساطة إن الديكودر ممنوع يشوف المستقبل، يعني وإحنا بندربه ما ينفعش نخليه يغش ويشوف الكلمة اللي مفروض يتوقعها. خلينا ناخد مثال بسيط يوضح فكرة الحجب دي. لو الموديل بيولد جملة I love AI، ولما يوصل إنه كتب I love، لازم نخبي عنه الكلمة الجاية اللي هي AI. هو لازم يتوقعها بنفسه بناء على اللي فهمه واللي كتبه قبل كده. دي الطريقة اللي بيتعلم بيها يكون جمل صحيحة ومترابطة. طيب، دي الخلاصة. الجدول ده بيلخص الفروقات الأساسية اللي محتاجين نثبتها. أول حاجة الوظيفة الرئيسية. الانكودر مهمته يفهم النص، أما الديكودر فمهمته يولد النص. نيجي لنوع الانتباه أو الاتنشن. الانكودر بيستخدم سيلف اتنشن عشان يشوف الجملة كلها مرة واحدة، في حين إن الديكودر بيستخدم نوعين، واحد منهم لازم يكون ماسكد عشان ما يشوفش المستقبل. وده يودينا لنقطة الحجب أو الماسكينج. دي مش موجودة في الانكودر خالص، لكنها أساسية وشغل الديكودر كله قايم عليها. كويس جدا. دلوقتي بعد ما فهمنا النظرية، خلينا نربط الكلام ده بالواقع وبالموديلات المشهورة اللي كلنا بنسمع عنها. هنا بقى الموضوع بيبدأ يبقى ممتع بجد. وده سؤال مشهور جدا وممكن يتسأل في أي مقابلة عمل في المجال ده. ليه موديل زي بيرت بيعتبر موديل انكودر بس؟ الإجابة بسيطة ومباشرة، لأن بيرت اتصمم أصلاً لمهام قايمة على الفهم. هو ممتاز في حاجات زي تصنيف النصوص أو الإجابة على الأسئلة من قطعة نص أو استخراج المعلومات. كل دي مهام محتاجة فهم عميق للسياق، لكنها مش محتاجة توليد أي نص جديد. طيب، على الناحية التانية، ليه موديلات جي بي تي بتعتبر ديكودر بس؟ برضو الإجابة ليها علاقة بالهدف الأساسي. جي بي تي تصمم لمهام التوليد، وشاطر جدا في كتابة المقالات، تشغيل التشات بوتس، وحتى كتابة الأكواد البرمجية. كل دي مهام بتعتمد على قدرته إنه يولد نص جديد ومتسلسل ومنطقي. طب وموديلي زي تي 5 ده بقى بيستخدم الاتنين مع بعض، الانكودر والديكودر. فكرته ذكية جدا، إنه بيحول أي مشكلة لمسألة نص إلى نص. بتديله سؤال في شكل نص وهو بيولد لك الإجابة في شكل نص، فبيستفيد من قوة الفهم وقوة التوليد في نفس الوقت. عظيم.
وصلنا دلوقتي لآخر جزء وهو الملخص. دي أهم النقط اللي محتاجين نطلع بيها ونثبتها في دماغنا عشان الموضوع ده يتقفل تماما. دي الجمل اللي لازم تتحفظ. الانكودر بيشفر النص المدخل ويحوله لفهم. الديكودر بيولد النص المخرج. موديلات GPT هي ديكودر بس عشان التوليد. موديلات بيرت هي انكودر بس عشان الفهم. والماسك اتنشن هو السر اللي بيخلي الديكودر يقدر يولد نص بشكل سليم. ولو حد حابب يتعمق أكتر، كل الكلام ده بدأ من الورقة البحثية الأم Attention is all you need. دي اللي قدمت فكرة الانكودر والديكودر مع بعض للعالم. وبعدها الأبحاث اللي جت لي بيرت وجي بي تي أثبتت إننا ممكن نستخدم كل جزء لوحده عشان نعمل بيه حاجات عظيمة. وفي النهاية دلوقتي بعد ما فهمنا المكونات الأساسية دي ممكن نبدأ نفكر بشكل إبداعي. لو بإيدينا نصمم موديل جديد، يا ترى ممكن نصممه إزاي عشان يحل مشكلة معينة؟ السؤال ده متروك للتفكير.